الله يسعدك. ليش زعلان؟ تعشي معانا؟ ها؟ ولا وين؟ امها وين؟ يمها؟ ان شاء الله، شو اسمها؟ أصايل. حلوة. الله يسعدك يا رب. والقرآن الحمد لله. لازم تخلص كل شيء بعدين زوجك. نعم. خلاص؟ العافية بس، الله يعافيكم. الله يسعدك. ليش زعلان؟ تعشي معانا؟ ها؟ ولا وين؟ امها وين؟ يمها؟ ان شاء الله، شو اسمها؟ أصايل. حلوة. الله يسعدك يا رب. والقرآن الحمد لله. لازم تخلص كل شيء بعدين زوجك. نعم. خلاص؟ العافية بس، الله يعافيكم.